اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. ثواني كده نجرب التعشيقة دي. ايه اللعب دي؟ مش قصة خشب، دي قصة جاتوه. تعالوا بقى نخش على فيديو النهاردة، فيلا بينا نبدأ مع بعضينا. هنحتاج لأربع قطع كونتر 12 مللي، اتنين نفس المقاس 75 سنتي في 15 سنتي تقريبا، وتقدر طبعا تختار المقاس اللي يناسبك أكبر أو أصغر حسب شغلك، وشريحتين صغيرين 62 سنتي في 5 سنتي تقريبا. هنركب شريحة في القطعة دي وشريحة في القطعة دي زي ما هنشوف دلوقتي. نبدأ بأول جزء، نحط الغيرة على السدابة الصغيرة، نفرد الغيرة كويس، نقلب بقى السدابة وباستعمال مسطرة علام نسيب بس مسافة 2 سنتي من تحت في الطرفين، ونضرب كام مسمار بمسدس المسامير أو بأي مسامير تريحك. وبعد بقى ما ثبتناها نضرب كام مسمار لزيادة التوكيد. الشفة أو الحرف ده هو اللي هيمشي عليه الراوتر. خشبة بقى كده نستعملها كأرضية عشان نشتغل عليها، وهنثبت بقى كل ده بقمطتين جامدين. نجيب الراوتر بطل الحلقة وهبتدي بقى أظبط مقاس نزول ريشة الراوتر عشان بس يدوب تقص لي خشبة الدليل. هستعمل خشبة من نفس مقاس الخشب اللي بستعمله. بنزل أول حاجة بالراوتر لحد ما البنطة توصل لسطح البنش بتاعي، ده كده المستوى صفر. أفك بقى المسمار بتاع العيار وارفع العيار بتاع الراوتر واحط الخشبة بتاعتي. انزل بالعيار لحد ما يقابل الخشبة واقفل المسمار بتاع العيار. كده بقى لما هبدأ انزل الراوتر هيفضل ينزل لحد ما العلام يصطدم بالقاعدة بتاعته لمسافة هي نفسها مقاس سمك الخشب اللي انا محدده. الراوتر بتاعي فيه جنبين مختلفين، هنبدأ نشتغل بأي جنب منهم الأول، مثلا الجنب ده، وهبتدي الحفر. طبعا بنروح مرة للحفر وبنرجع للشطف أو للغسيل. فكرة النهاردة هي تطوير لدليل الراوتر ومنشار الاركت اللي كنا قدمناه قبل كده لو فاكرين، مع كام فكرة مشهورين وموجودين على النت، ضربتهم كلهم كده في خلاط واحد وقدمت لكم فكرة النهاردة. تمام كده بقى نشيل الراوتر والحمد لله القطعية فلة ونضيفة. وزي ما قلنا احنا عملنا القص المرة دي على الجنب ده من قاعدة الراوتر اللي هو الحرف المتساوي، لكن الخشبة التانية هنقصها بقى واحنا ماشيين بالطرف التاني الدائري للراوتر، وده متساوي الأقطار وأي نقطة فيه هي على نفس المسافة من الريشة، فما فيش مشكلة إن شاء الله. بس عشان الراوتر ما يرقص مننا حطيت خشب نفس ارتفاع الخشبة اللي هقصها، وهنبدأ القص على بركة الله. تمام كده زي الفل. سدبتين بقى صغيرين بالشكل ده 6 سنتي في 25 سنتي، وهبتدي بقى احفر فيهم ببنطة 7 مللي المجرى اللي هنشوفه دلوقتي. ثقبين بينهم 8 سنتي. ايوه كده تمام. وبعد كده بقى باستعمال مسطرة العلام هوصل بين الثقبين عشان هشيل المسافة اللي في النص باستعمال منشار الاركت العزيز. تمام. هنجيب بقى القطعتين اللي حفرناهم دول وهبدأ أركبهم على طرف الخشبة دي بالغيرة وشوية مسامير. نجيب بقى النص التاني وهحطه في مكانه عشان أحدد مكان الثقب اللي هعمله فيه. نحفر بالبنط علام كده بسيط وبعدين نفتح الثقب تماما. كده عملت الثقب بتاعي في النص التاني، وهجيب بقى الجزء الأولاني عشان عايز أخلي القطعتين. إيه ده؟ بعد ما عملت الثقب ده اكتشفت اني غلطان والثقب مفروض يبقى هنا، جل من لا يسهو، معلش سامحوني. بس عشان النص ده لما هيركب هنا هيتحرك النص اللي تحت رايح جاي، واقدر بقى اني امسكه او اثبته باي طريقه تناسبني، سواء مسمار عادي ادفن راسه تحت
وامسك من فوق بوردة وصامولة فراشة، او هستعمل الصامولة المسنونة مشهورة جدا وموجودة دلوقتي في كل مكان مع راس المسمار اللي كنا عملناها قبل كده، او يا سيدي لو عايز استعمل مسمار مع الراس البلاستيك اللي هسيب لك الرابط بتاعها في وصف الفيديو. فحفرت مكان للصامولة المسنونة ندقها مكانها بالشاكوش، وبعدين هركب بقى النصين على بعض ونربط المسامير ونقرط عليها. تمام، نشوف بقى الدليل بيتعمل بيه ايه. اول واهم استخدام للدليل هو لما هاجي اركب التي تراك. كانت مشكله كبيره بتقابلني لان انا كنت بضطر اعملها على مرتين بالراوتر، لكن مع الدليل ده هنشوف الانجاز. هنحط خط علام عند المكان المطلوب تركيب فيه التي تراك، ونجيب الدليل بتاعنا، نفتح المقابض ونظبط خط الدليل التحتاني ده مع الخط اللي انا رسمه بالظبط. وبعدين بقى بثبت الليله دي كلها بقمطتين تثبيته قويه. اجيب بقى التي تراك واحطه بين نصين الدليل واقفل عليه النص المتحرك واقفل المقابض كويس كده. بقت المسافه دي هي ذات نفسها سماكه التي تراك. قمطه كمان عشان ضمان التثبيت. ونجيب بقى الراوتر ونظبط عمق الحفر بتاعه انه يبقى مقاس التي تراك زائد سمك الدليل. اظن الحته دي شرحناها قبل كده، فاسمحوا لي استغل الثواني دي واعزم الناس اللي مش مشتركه في قناتنا. ما هو انت طالما وصلت للجزء ده من الفيديو يبقى احنا نستاهل تشترك معانا في القناه لو كنت مش مشترك. وكل لايك وكل شير وكل كومنت هم اكبر دعم تقدروا تدعموا بيه اخواتكم، ويبقى جزاكم الله كل خير. نبدا بقى الحفر في الخشبه بتاعتنا. خلصنا، نشيل الراوتر، نفك القمط ونرفع الدليل ونجرب التي تراك. ايه اللعب؟ التراك بيدخل في مكانه شحط محط سلام مربع للجدعان. تاني استخدام للدليل وبرضه مهم جدا، ان لو عايز اركب الخشبتين دول في بعض اعشقهم يعني بان انا احفر مجرى في خشبه واسقط فيها الخشبه التانيه. بختار مثلا المكان المناسب، اشد خط علام، ده الخط اللي هثبت عليه طرف الدليل بتاعنا. اثبت الدليل مكانه زي ما قلنا. ممكن نحط خشبه تانيه تحت الدليل كده عشان الخشبه بتاعتنا صغيره، واثبت بقى بالقمط كويس جدا. اجيب بقى الخشبه التانيه احطها في نص الدليل واقفل كويس واربط المقابض. اشيل الخشبه وابدا الحفر بالراوتر. نشيل الدليل ونفك القمط ونجرب. الله ينور يا عمده، ماسكين في بعض حتى مش محتاجين غيرها. معنى كده ان القصه قصه جاتوه. يلا مش هوصيكم بقى على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.